السلام عليكم ورحمة الله. إذا في هذا الفيديو غادي نبداو لو كور سيستيم ديكواسيون نظمة معادلتين، وغادي نبداو بلا بروميير بارتي سيستيم دو دوز ايكواسيون ا دوز انكوني دو بروميير دوغري. إذا في هذه لابارتي هادي يعني غادي نعرفو شنو هو ان سيستيم ديكواسيون وعلاش يعني ولينا كنديرو هاد لو سيستيم ديكواسيون. الوغ اكتيفيتي فوالا، دونك عندي اون بالونس يعني واحد الميزان اون كيليبر يعني في التوازن، وعندي هنايا دو كور تريونغولير جوج ديال الاجسام مثلثيه وواحد الجسم اللي هو سيركولير يعني دائري. فوالا دونك ils sont en équilibre في التوازن مع واحد لا ماس اللي هي de 4 كيلوغرام. Voilà. Donc la première question, il y a traduire mathématiquement l'équilibre de cette balance. Donc on va traduire l'équilibre de cette balance. Alors, mais on note x, la masse de l'objet de la forme triangulaire. Donc, on x, la masse de l'objet de la forme triangulaire. Voilà, on x. Et y, la masse de l'objet de la forme circulaire. Voilà, l'objet circulaire, on y. Voilà. Alors, donc, d'abord, il y a traduire l'équilibre mathématiquement. Donc, Raphaël, il y a les équations, المعادلات. Donc, on a la balance. اش عندي هنا؟ عندي دو اوبجي تريونغولير يعني جوج ديال الاجسام اللي هما تريونغولير سميناهم اكس اكس. يعني شحال غادي يكونوا بجوجهم؟ بيان سور اكس بلس اكس. دونك عندي اكس بلس اكس وهنايا عندي بلس ايغريك. فوالا ليكيليبر التوازن كنرمزو ليه في الرياضيات بايغال، وفي هذا البلاطو هذا عندي لا ماس دو 4 كيلو. فوالا ايغال 4. Voilà, donc نقدر نكتبها x plus x هي دو x plus y égale à 4. Voilà, donc ها هي دابا ها هي ليكواسيون مزيان. الوغ دونك دابا واش يمكن لنا نحلو هاد ليكواسيون هادي؟ شنو هما لي زانكونو اللي عندي هنايا؟ on a x et y égale à 4. donc واش يمكن لنا نحلو هاد ليكواسيون هادي؟ est-ce qu'on peut résoudre cette équation on a deux inconnus؟ bien sûr non. هنايا y الا دينا هاد y لهنا تولي موان y. ايوا خاصني تاني x وخاصني تاني y. فوالا دونك هادشي علاش خاصني نعطيك اون اوتر انفورماسيون. دونك في لي سيستيم خاصني دوز انفورماسيون. ها الانفورماسيون الاولانيه دو x بلس y ايكال 4، ولكن هادي ما كافياش. اذا باش تكون هادي كافيه ويقدر انني نحل هاد ليكواسيون خاصني اون اوتر. فوالا دونك خاصني نعطيك معلومه اخرى اللي هي فوالا نعطيك تاني هاد اكس اي y راه سونت اون ايكيليبر مع لا ماس دو 3 كيلو. دونك هنا تاني عندي اكس بلس y ايكال 3. فوالا ها هي لا دوزيام. فوالا دونك دابا عندي لا بروميير ايكواسيون et la deuxième équation. Donc كنكتبوهم على هذا الشكل هذا دو x plus y égale à 4 والثانية هي x plus y égale à 3. فوالا هذا هو اللي كيتسمى ان سيستيم. دونك في لي سيستيم علاش حنا درنا لي سيستيم؟ فاش كيكون عندي دوز انكوني. دونك الا كانوا عندي دوز انكوني خاص يكونوا عندي دوز ايكواسيون. دونك si on a deux inconnus donc il faut qu'on a deux équations. Voilà, pour résoudre le problème. باش نحلو هاد المسألة مثلا. Voilà, donc c'est ce qu'on appelle un système. Donc, on a deux inconnus et deux équations. À la première équation, à la deuxième équation. Voilà, donc deux équations et deux inconnus. Donc, quand on a trois inconnus, راه خاص يكون عندي 3 équations. Donc هكا كنزيدو. مثلا كنا كنديرو هاد ليكواسيون هادي 2x plus 3 par exemple de la forme. هنا شحال من انكوني عندي غير واحد الانكوني اللي هو x. داكشي علاش هاد المعادله يعني يمكن لينا نحلوها. Donc je peux résoudre cette équation car ici on a un seul inconnu. Mais cette équation on a deux inconnus. Donc c'est impossible de résoudre cette équation. Donc pour résoudre cette équation, il faut qu'on a une autre équation, يعني une autre information. خاصني واحد المعلومة أخرى ها هي اللي غادي نستعملها x plus y égale à 3.
Voilà, donc هادشي علاش كنديرو les systèmes. Alors donc d'abord نمشيو la définition. Voilà donc grand 1, système de deux équations à deux inconnues du premier degré. Donc en classe de seconde, vous avez souvent résolu. Donc هنا في la classe seconde يعني في السنة الثانية كنتو قريتو vous avez souvent résolu. يعني حتى في الثالثة راه عاودتو قريتوهم. Des équations à une inconnue de type. Donc قريتو des équations. Donc قريتو des équations de type 5x plus 3 égale à 9, 7x moins 2 égale à 4x plus 6. Mais lorsqu'il y a deux inconnus, donc هنا شحال من inconnu عندي غندير غير un inconnu هو x. هنا تاني عندي un inconnu. Mais lorsqu'il y a deux inconnus dans un problème, donc on est amené à écrire deux équations. Donc ملي كيكونوا عندي deux inconnus, donc خاص يكونوا عندي deux équations. لأن هادشي هادي قاعدة في المعادلات. إلا كانوا عندي trois inconnus خاص يكونوا عندي trois équations. En utilisant deux informations. Voilà, donc deux informations. بحال قبيله عطيتكم la première information il y a 2x plus y égale à 4 kg. La deuxième information عطيتكم تاني بلي x plus y égale à 3 kg. Voilà, donc خاص يكون عندي deux informations. Donc راه هاد deux informations نحتاجوهم فاش غادي نديرو les problèmes, المسائل. يعني في المسألة باش تخرج منها un système donc كيكون عندك deux informations خاصك تخرجهم. Et on va ensuite résoudre cet ensemble de deux équations appelées donc les deux équations au système de deux équations à deux inconnus. Voilà. Voilà définition. Donc un système de deux équations du premier degré à deux inconnus, bien sûr de premier degré au carré. Le premier degré à deux inconnus x et y. Donc il y a a et b par exemple. Donc on a بزاف كنخدمو ب x y. Et de la forme مثلا هذا c'est un système. Voilà, donc هذا نسميوه un système de deux équations. Voilà, à deux inconnus. Voilà. ولا نقدر نزيدو هنا de premier degré. ما كاينش هنا au carré. هذا حتى هو système de deux équations à deux inconnus. Voilà. Donc résoudre un tel système يعني إلا قال لك résoudre يعني حل واحد système يعني c'est trouver le couple يعني خاصنا نلقاو x et y. Voilà, qui vérifier les deux équations. إلا قال لي حل هاد le système حل هاد النظمة كتسمى هادي النظمة donc خاصني نلقى x et y. Voilà, هاديك راه باينة. Donc هادشي اللي كاين في la première partie. Voilà, donc عرفتو شنو هو لي système يعني علاش اصلا هاد لو سيستيم درناه. يعني في الحاله فاش كيكون عندي دوز انكونو دونك خاص يكون عندي لو سيستيم. فوالا الوغ دونك دابا بقى لينا كيفاش كنحلو هاد لو سيستيم. فوالا هادشي اللي مهم بزاف. فوالا دونك ما نساوش بلي هاد العام في الجهوي راه 6 بوين في هاد لو كور هذا 6 نقاط غير في هاد الدرس ديال سيستيم دو دوز ايكواسيون ا دوز انكونو. Alors, donc, nous allons d'abord parler de le système. Voilà, la résolution du système. Voilà, donc on a déjà fait maintenant la première partie. Ou d'abord, la deuxième partie, il y a une méthode de résolution d'un système de deux équations. يعني الطرق ديال الحل ديال النظام d'un système de deux équations. Voilà, donc là, il y a 3 méthodes. هما اللي غنديرو دابا. Voilà donc deuxièmement méthode de résolution d'un système de deux équations. Alors, la première méthode, الطريقة الأولى هي résolution du système par élimination d'une inconnue. Donc هذه كتسمى élimination. élimination يعني الحذف. حذف ديال واحد منهم يعني إما x يا إما y. Voilà donc غادي نفهمو هادشي. Voilà donc عندي مثلا هاد لو سيستيم قال لي résoudre le système. X plus 2y égale à 13, 3x plus 7y égale à 44. Donc, à la première équation, à la deuxième. Voilà, donc il a la première, à l'oula, ou la deuxième, il alors, donc la première étape. Donc, on multiplie la première équation par moins 3. Alors, donc, je vais la première équation moins 3. هنا عندي 3x ياك وهنا عندي x. دونك باش يعني شنو كنديرو من بعد ليليميناسيون يعني غادي نجمعو
هادو اللي في هاد لو كوتي كلهم هادو اللي في هاد لو كوتي غادي نجمعوهم كلهم وغادي نجمعو هادو بوحدهم. الوغ مي علاش حنا كنجمعو هادو ونجمعو هادو بوحدهم؟ هنا عندي 3 اكس باش نإليميني واحد، باش الا جمعت هادو مع هادو يتحيد لي هاد 3 اكس. اش خاصني ندير هنا؟ خاصني هاد اكس غادي نضربها في موان 3 اكس، موان 3. علاش؟ الا ضربتها في موان 3 اكس يعني غتولي عندي فاش غنجمعو موان 3 اكس بلس 3 اكس يعني زيرو. علاش؟ حيت هادو سو سون دو نومبر اوبوزي. فوالا دونك دو نومبر اوبوزي راه المجموع ديالهم هي زيرو. دونك هنا ما نساوش الا ضربنا في موان 3 خاصني نضرب كلشي هادشي في موان 3، كلشي هادو كلهم في موان 3 حيت ليكواسيون قلنا اللي درتو لهاد دو كوتي خاصني نديرو لوطخ كوتي كلشي. فوالا دونك هادشي غير باش تفهموا علاش حنا دابا بغينا نضربو في موان 3. فوالا دونك دابا غنضربو في موان 3. فوالا دونك هكا كنديرو. دونك غادي نضربوها في واحد اكس، غنضربوها في واحد 2 وغادي نضربوها في واحد 13. فوالا دونك ها هو هادشي اللي درنا دابا. دونك موان 3 فوا اكس هي موان 3 اكس، موان 3 فوا 2 هي موان 3 فوا 2 يكغيك، موان 3 فوا 13 ها هي. فوالا دونك اش غادي نلقاو دابا؟ دونك موان 3 فوا اكس هي موان 3 اكس، موان 3 فوا 2 يعني 3 فوا 2 هي 6. فوالا ما نساوش هاد موان، موان فوا بلس هي موان، موان 3 فوا 13 هي موان 39. فوالا دونك غير الاولى باش خدامه، الثانيه بقات كما هي مزيان. الوغ دونك دابا لا دوزيام ايتاب. دونك لا بروميير ايتاب اشنو درنا؟ لا بروميير ايتاب كنقلب فاش غادي نضربو هاد لا بروميير ايكواسيون باش نلقى شي عدد هنا اللي غادي يكون لوبوزي ديالو. بحال هاد 3 اكس ضربنا فيها موان 3 باش تولي عندي موان 3 بلس 3 اكس غتولي زيرو غادي تمشي. فوالا الوغ لا دوزيام ايتاب دابا on ajoute les deux équations membre à membre. يعني غادي نجمع هاد لي دوز ايكواسيون دابا membre à membre، يعني غادي نجمع هادو اللي هنا كلهم غادي نجمعوهم موان 3 اكس موان سي ايكغيك بلس 3 اكس بلس 7 ايكغيك وغادي نجمعو هادو تاني بوحدهم. فوالا هادي هي اللي كتعني هاد membre à membre، يعني الطرف بطرف، يعني غنجمعو هادو بوحدهم وهادو بوحدهم. فوالا دونك هادشي اللي غنديرو. فوالا دونك بحال الا بغينا نديرو العمليه ديال الجمع، يعني غنجمعو هادو اللي هنا بوحدهم ها هما. دونك ها هي موان 3 اكس موان سي ايكغيك وغادي نجيب وحدها 3 اكس بلس 7 ايكغيك، وفي الطرف الاخر كاينه موان 39 بلس 44. فوالا راه ساهل هادشي ما فيه والو. دونك دابا عندي موان 3 اكس بلس 3 اكس اش غادي يوقع لهادو؟ يسونط اوبوزي، قلنا سي زيرو. فوالا حيت موان 3 اكس بلس 3 اكس زيرو. اش غادي يبقى ليا؟ بقات ليا موان سي ايكغيك بلس 7 ايكغيك ايكال موان 39 بلس 44. فوالا اللي هي شحال؟ موان 6 ايكغيك بلس 7 ايكغيك هي 1 ايكغيك ايكال موان 39 بلس 44 هي 5. فوالا دونك هنا موان سي ايكغيك بلس 7 ايكغيك قلنا 1 ايكغيك، دونك 1 ايكغيك راه هي ايكغيك. فوالا ديما 1 ايكغيك راه كنحيدو داك 1 هي ايكغيك. فوالا دونك لقينا دابا ايكغيك ايكال 5. فوالا دونك ايكغيك ها هو لقيناه ايكال 5. الوغ دونك اش خاصني مازال؟ خاصني اكس. اش كنديرو باش نلقاو اكس؟ دونك اون رومبلاس ايكغيك باغ سا فالور دون ليكواسيون 1. كنجيو لهاد ليكواسيون 1 دونك كنقول ليه اون ا ليكواسيون 1 ها هي. فوالا دونك اشنو كنديرو؟ اون رومبلاس يعني كنبدلو هاد ايكغيك، هاد ايكغيك اللي لقيناه هو لقينا فيه 5 غادي نبدلوه في هاد ليكواسيون. فوالا غادي نجي نقول ليه اكس بلس 2 فوا شحال لقيت في ايكغيك؟ لقيت فيها 5. علاش درت هكا؟ باش نلقى اكس. فوالا دونك اش غيبقى عندي؟ اكس بلس 5 في 2 هي 10 ايكال 13. دونك اكس ايكال 13 غادي نجيبو 10 لهنا موان 10 دونك اكس ايكال 13 موان 10 هي 3. فوالا دونك ها حنا لقينا دابا اكس و ايكغيك. فوالا وكنجي في الاخر كنقول ليه دونك لو كوبل فين هو لو كوبل؟ فيه اكس ديما تنسبقو اكس 3 5 et solution du système.
في الاخر كنقول ليه دونك لو كوبل، يعني كنسميو لو كوبل يعني جوج مجموعين ها هما 3 و 5 حيت كنلقاو اكس و اي اي سوليوشن دو سيستيم. فوالا دونك هذه هي الطريقه. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. بيان سور في الاول راه مع لي زيكزارسيس، يعني خاصنا نديرو اكزومبل 1 2 3 4. دونك ليكزومبل اللي غنديرو دابا الثاني حاولوا تقادوه نتوما. فوالا دونك حاول تعاود بعدا هاد ليكزومبل واحد 5 المرات، يعني الا عاودتي هاد ليكزومبل باش لي زيكزومبل اللي جايين دابا تقادهم بوحدك. فوالا دونك اكزومبل 2. دونك قلنا كنقلبو تاني على يعني العدد اللي غادي نإليمينيه هنايا. بيان سور هاد إيكغيك هنا كاينه موان دو، هنايا كاينه 3، دونك ماشي سهله، واخا حتى هي راه كاينه الطريقه غنديروها. دونك غنقلب على اللي ساهل. فوالا هاد اكس ثاني عندي بوحدو هنايا. دونك فاش غنضربو هاد اكس هذا باش يعني يولي لوبوزي ديال هاد 4 اكس باش نجمعوهم تاني ويتإليمينا. بيان سور غادي نضربو هادي في موان 4. فوالا دونك ها ليكواسيون 1 ها هي 2. تاني ديما كندير ليه واحد و جوج، يعني باش الا قلت ليه ليكواسيون 1 يعرف فينا هي. فوالا دونك هنا ما بقيتش كنديرو ايطاب 1 ايطاب 2، دونك داكشي درتو غير في ليكزومبل 1 باش تعرفوا المراحل. فوالا دونك كنبداو اون مولتيبلي باش غنضربو هاد المره لا دوزيام ايكواسيون. دونك بيان سور حنا راه ديما لا بروميير ها هي لا دوزيام ايكواسيون. دونك اون مولتيبلي لا دوزيام ايكواسيون par شحال فاش غنضربو لا دوزيام ايكواسيون par موان 4. فوالا دونك علاش ضربنا في موان 4 باش هنايا تولي عندي موان 4 اكس، باش الا جمعنا هادي مع هادي يعني غادي يمشيو زيرو، غادي تإليمينا ليا اكس. داكشي علاش سميناها لا ميثود ديليميناسيون. فوالا دونك غادي نجي غادي نقول ليه فوالا دونك غادي نضربو هاد لا لين هادي، هاد السطر هذا غادي نضربو، قلنا نضربو لا دوزيام ايكواسيون par موان 4. فوالا دونك موان 4 فوا فوالا دونك هنا 4x moins 2y égale à 2. دونك هنا نضربو هادي فوا x، moins 4 fois x plus moins 4 fois 3y est égal، وبقات لينا هاد 11. دونك تنضربو هادي فوا هادي ونضربوها فوا 3y وغنضربوها فوا 11. دونك من بعد توليو ديرو هادشي ديريكت. وهنا تاني موان 4 بيان سور فوا 11. فوالا دونك اش غتولي؟ دونك هادي كتبقى كما هي، موان 4 فوا اكس هي موان 4 اكس، موان 4 فوا 3 هي موان 12، حيت بلوس فوا هاد موان هي موان، est égal موان 4 فوا 11 هي موان 44. فوالا الوغ دونك دابا قلنا المرحلة الأولى. المرحلة الثانية on ajoute les deux équations. Donc on ajoute les deux équations membre à membre. Voilà طرف بطرف، يعني غادي نجمعو هادو بوحدهم، هاد الطرف هادو بوحدهم، وغادي نجمعو هادشي اللي بقى هادوك تاني بوحدهم. فوالا دونك هنا غتكون عندي 4x moins 2y، غنجمع عندها moins 4x moins 2y. فوالا كون كانت عندي هنايا بليس راه غادي نديرو بليس هنايا، est égal الطرف الاخر فيه 2 moins 44. فوالا دونك هادي غادي تمشي مع هادي حيت سون اوبوزي زيرو، غتبقى ليا موان 2y موان 12y. فوالا وهنا غتبقى ليا 2 موان 44 هي موان 42. فوالا الوغ دونك نجيو نكملو هنايا. Donc moins 2y moins 12y هي moins 14y est égal à moins 42. Voilà. Donc اش غيساوي y هي moins 42 sur moins 14 اللي هي moins fois moins هي plus 42 sur 14 اللي هي 3. Voilà. Donc دابا لقينا y égale à 3. فوالا دونك ها هو لقينا إيكغيك. اش خاصنا إكس. دونك فين غنعوضو هاد الإيكغيك باش تكون مزيانة ساهلة؟ راه يمكن ليا نعوضو في الأولى، يمكن ليا نعوضو في هاد الأولى وي، ولكن هادي ساهلة حيت إكس هنايا بوحدو. فوالا دونك اون رومبلاس إيكغيك دون فين؟ دون لا دوزيام إيكواسيون. فوالا دونك غنبدلو إيكغيك في لا دوزيام إيكواسيون. دونك عندنا لا دوزيام إيكواسيون ها هي، ودابا غنبدلو y 3
3 fois y. شنو لقينا فيه؟ هو لقينا فيه 3. غادي نجي نبدلو 3 est égal à 11. Donc x plus 3 fois 3 هي 9 est égal à 11. Donc x égale à 11 moins 9 اللي هي 2. Voilà. نجي كنقول ليه دونك لو كوبل. دونك فين هو لو كوبل اللي لقينا x y؟ ها هو x 2 و y ها هو 3 et solution du système. Voilà, donc راه ساهل هادشي. دونك هادي لا بروميير ميثود غادي كنديرو دابا. باقي لا دوزيام ولا تروازيام. دونك كنتمنى يكون هادشي يعني واضح. فوالا دونك قال لي تاني غيزود لو سيستيم. فوالا ها هو تاني لو سيستيم في هاد الحالة. الوغ دونك لاحظوا معايا هنايا. دونك هنا ما عندناش واحد اكس هنايا بوحدو ولا. فوالا دونك هنايا اش غادي نديرو؟ دونك غادي نشوف هاد 3 هادي واش كاين شي حاجه نضربو في 3 يعني يعطيني هاد 5 هادي. دونك ما كاينش. دونك هادي كراك ما يمكنش اليميني. ماشي ما يمكنش، يمكن لينا اليميني، ولكن يعني غادي نديرو هاديك الحاله بوحدها. مازال ما وصلناش. الوغ نجيو لهنا. هاد 2 فاش يمكن ليا نلقى باش نلقى هاد 4 اكس غنضربها في 2، ولكن انا بغيتها تكون اوبوزي يعني غنضربوها في موان 2. فوالا باش تولي موان 4 اكس. مزيان. دونك هادشي اللي غنديرو. دونك لا بروميير ايتاب. Donc on multiplie, voilà, je vais dire la première équation par h, je vais dire moins 2, voilà. Donc la première, plus 3y est égal à 4. La deuxième, il y a 4x plus 5y égale à 10. Voilà. Donc là, on va multiplier la première fois, je vais dire 9 moins 2. Alors, donc on a moins 2 fois 2, on a moins 4. x moins 2 fois 3 غتعطيني moins 6 y و moins 2 fois 2 4 غتعطيني moins 8. فوالا حيت 2 fois 4 هي 8 fois لو موان ها هي لو موان. هادي اللي لتحت كتبقى كما هي plus 5 y égale à 10. فوالا. الوغ دونك دابا المرحله الثانيه. دونك دابا اش غادي نديرو في هاد المرحله؟ بيان سور غادي نجمعو هاد لي مومبر. دونك on ajoute là on additionne les deux équations membre à membre يعني طرف بطرف. voilà donc اش غنديرو؟ غنزيدو هادو moins 4 x moins 6 y اش غنزيد عليها plus 4 x نزيدو عليها هادو اللي لتحت plus 5 y. فوالا راه بحال الا درنا ديك العمليه ديال الجمع. غنجمعو هادو اللي هنا égal moins 8 plus 10. فوالا دونك هاد موان 4 غتمشي ليا مع هادو حيت يسون اوبوزي يعني 0. موان سي y غتبقى ليا موان 6 y بلس 5 y est égal moins 8 plus 10. فوالا. alors moins 6 y plus 5 y غتعطيني moins 1 y. دونك راه ديما كديرو نتوما هاديك moins 1 خاصني ندير غير moins y. هنايا moins 8 plus 10 هي plus 2. فوالا دونك y اش غتساوي؟ هنا قلنا moins 1 fois y 1 y راه كنديرو هي moins y égale 2. دونك اش غادي تساوي ليا y بوحدها؟ غتساوي هي moins 2. فوالا دونك هنا لقينا moins كيساوي ليا 2 y دونك غنضربو هنا فوا moins 1 وهنا فوا moins 1. فوالا هادي فوا موان هي بلس و دو فوا موان زان هي موان دو. فوالا هاهي دونك لقينا دابا إيكغيك إيكالا موان دو. اشنو خاصني؟ خاصني إكس. دوك غادي نختارو اللي بغيتي هنايا، يا إما تغومبلاسي إيكغيك في هاد الثانية ولا تغومبلاسيه في الأولى بحال. دونك كنجي كنقول ليه غومبلاس إيكغيك دون غنبدلو مثلا نقولو ليكواسيون 1 دون ليكواسيون 1. Voilà. Donc on a l'équation 1 finalement il y a 2x plus 3y égale à 4. Donc on a plus de y. Donc 2x ça dit qu'il y a 3 fois alors y voilà voilà fois moins 2. On a les parenthèses égale à 4. Donc 2x plus 3 fois 2 il y a 6. Donc هنا غتولي moins 6. فوالا حيت moins fois le plus ديال 3 هي moins égal à 4.
Donc 2x غتساوي 4. غنجيبو هاد 6 لهنا غتولي plus 6. Donc 2x égale 6 plus 4 هي 10. Donc x égale à 10 sur 2 اللي هي 5. Voilà. Donc le couple, فين هو le couple x هي 5 و y moins 2 اللي ما تنسبقو x هو الأول et solution du système. Voilà. Voilà donc هادشي راه يعني ماشي شي حاجة صعيبة. غير هاد لي زيكزومبل اللي عاودتيهم مزيان راه صافي، راه نقول لك ما غاديش تلقى مشكل اي وحده عطاوها لك يعني في الامتحان. الوغ دونك ندوزو للكاتريام اكزومبل. دونك هذا هو لو ديرني اكزومبل. فوالا دونك هذه هي الحاله يعني الصعيبه اللي نقدر انكم تلقاوها. هذه هي الحاله الاصعب اللي يمكن تلقاوها، يعني هي الحاله الاصعب، ما هي راه حتى هي راه سهله. الوغ دونك هنا الا كتلاحظوا هاد 5x 3x هنايا، واش كاين شي عدد اللي غنضربو فوق هاد 5 باش يعطيني هاد 3، اولا واش كاين شي عدد اللي غنضربو فوق هاد 3 ويعطيني هاد 5؟ ما كاينش. نجيو لايكغيك حتى هو سالا ميم شوز، واش كاين شي عدد اللي غنضربو فوق هاد 3 باش يعطيني 2؟ ما يمكنش. الوغ دونك هنا دونك كنقلبو على لو مولتيبل كومان، يعني واحد العدد اللي هو مشترك ما بين هاد 5 و 3 اولا ما بين هاد 3 و 2 بحال اللي بغيتي. هنا نقلبو مثلا 3 و 2، شنو هو لو مولتيبل كومان في عندهم؟ دونك لو مولتيبل كومان عند 2 و 3 هي 6. فوالا دونك هاد 3 باش تولي 6 غنضربوها فوا 2، غنضرب كلشي هادشي فوا 2، و هاد 2 غادي نضربوها في شحال؟ في 3 باش تولي حتى هي 6. فوالا دونك باش الا جمعنا تاني هاد لي مومبر مع هاد لي مومبر باش تسامبليفي ليا تاني هاد 6. فوالا دونك هذه هي يعني كما قلت لكم الحاله اللي صعيبه كاع انكم تلقاوها، هي كنقلبوا على لو مولتيبل كومان اونطر هاد لي دو نومبر. فوالا دونك كنقول ليه ثاني هي لا بروميير ايكواسيون على دوزيام. دونك كنبداو دونك اون مولتيبلي لا بروميير ايكواسيون بار شحال فاش غنضربوا لا بروميير ايكواسيون بار 2. فوالا دونك حيت هذه الا ضربتها في 2 باش تولي 6، دونك غنضربوا كلشي هادشي فوا 2. دونك هنا ما غاديش نضربو في موان، علاش؟ حيت هنا اصلا عندي موان و بلس، يعني الا جمعتهم غيتسامبليفي، دونك غنضربو بار 2. فوالا et on multiplie la deuxième équation par باش غنضربو لا دوزيام ايكواسيون قلنا هاد 2 غنضربوها في 3 بار 3. فوالا دونك ها هما لي دوز ايكواسيون دابا 5x plus 3y égale 7 والاخرى فيها 3x moins 2y égale 8. فوالا دونك قلنا غنضربو لا بروميير فوا 2، دونك لا بروميير فوا 2 و لا دوزيام فوا 3. فوالا دونك دابا خاص نضرب كلشي فوا 2 و غادي نضرب تاني كلشي هادو فوا 3. دونك الاولانيه 2 فوا 5 هي 10x، 2 فوا 3 plus 6y égale 2 fois 7 هي 14. فوالا هنا تاني 3 فوا 3 هي 9x، 3 فوا 2 هي moins 6y، 3 فوا 8 هي 24. فوالا دونك هاهما عندي moins 6y plus 6y moins 6y. Voilà donc d'abord on ajoute les deux équations membre à membre. Voilà donc غنجمعو دابا 10x dx plus 6y. فوالا غنجمعو هادو بوحدهم plus 9x moins 6y égal، وغادي نجمعو دابا هادو اللي هنا بوحدهم 14 plus 24. مزيان دونك 6y moins 6y غادي تإليمينا ليا، غادي تحذف تمشي هاد زيرو، غتبقى ليا dx plus 9x égale à 14 plus 24. donc dx plus 9x هي 19x. alors 14 plus 24 هي 38 égale à 38 sur 19. voilà égale à 2. voilà donc لقينا دابا x égale à 2. alors donc بقى ليا y، donc on remplace x، اختاروا اللي بغيتي فيهم. نعودو مثلا في الاولى on remplace x dans
Donc on remplace x dans la première équation. نعوضو x في هاد الأولى. Donc on a 5x plus 3y égale à 7. Voilà, d'abord نعوضو x في مكان بشحال بجوج حيت لقينا فيه جوج. Donc 5 fois 2 plus 3y ما عنديش égale à 7. Voilà, donc d'abord كنقلبو على y égale à 7. غنجيبو هاد 10 لهنا تولي moins 10. Donc 3y égale 7 moins 10 هي moins 3. Donc y égale à moins 3 sur 3 اللي هي moins 1. Donc هنا كاين أغلبية كينساعد لو موان. لا 3 sur 3 هي 1 وكيبقى لو موان. Voilà. Donc le couple. Donc شنو هو le couple اللي لقيناه x égale à 2y moins 1 et une solution du système. Voilà. Alors d'abord ندوزو la deuxième méthode. Alors donc voilà la deuxième méthode. Résolution du système par substitution d'une inconnue. Donc هنا la substitution هي التعويض. Alors exemple 1. قال لي مثلا résoudre le système. Donc هنا نستعملو la méthode de substitution تعويض. Alors donc à l'équation 1 à l'équation 2. Voilà donc l'étape 1. اشنو كنديرو شنو هي la substitution. Donc on exprime x en fonction de y dans l'équation 1. Donc شنو هي exprimer x en fonction de x dans l'équation 1. يعني كنمشيو l'équation 1 هي l'équation 1. alors اشنو كنديرو كناخدو كنخليو x هنايا كنخليو x هنا بوحدو كنجيبو جوج y دو y l'autre côté وكنديرو لها bien sûr moins 2y. فوالا هذه هي exprimer x en fonction de y. يعني كنلقاو x تساوي شي حاجة فيها y. فوالا دونك داكشي اللي غنديرو. فوالا دونك خدينا x درنا هي 13 moins 2y. Voilà. Voilà donc la première étape. On exprime x en fonction de y. يعني 13 كنجيبو هاد plus 2y كتولي moins 2y. ها هي. Voilà مزيان. Alors donc دابا la deuxième étape. Alors واش كنديرو في la deuxième étape كناخدو هاد x هادشي اللي لقينا في x وكنعوضوه في la deuxième. Donc on remplace x par. Donc باش نبدلو x في la deuxième غنبدلوه ب 13 moins 2y. Donc غنجيو la deuxième ها هي عوضنا هاد x هذا باش ب 13 moins 2y. ها هي 3x عوضناها ب 3 fois 13 moins 2y plus 7y égal. Voilà. Donc هنا غادي نديرو développement نشر نضربو 3 fois هاد 13 moins 3 fois هاد 2y. ها هي. Alors donc 3 fois 13 غادي تعطيني هي 39 moins 3 fois 2 هي 6. 6y plus 7 y égale à 44. Voilà donc هنايا moins 6y plus 7y اش غادي تعطيني هي y ولا كنديرو 1 1y. هنا 44 غادي نجيبو هاد 39 l'autre côté غادي تولي moins 39 est égal donc 1y راه هي y نيت اللي ما كنديروش هاد 1. 44 moins 39 هي 5. فوالا دونك ها هو y لقيناه هي 5. الوغ دابا خاصنا x كنقول ليه on remplace y par 5 dans فين غادي نعوضو هاد y هذا اللي لقيناه بيان سور مزيان نعوضو هنايا في لا بروميير dans la première équation. Donc on a la première équation. On a x plus 2y égale à 13. Donc d'abord on a 2y par 5. Donc y plus 2 fois y on a 5 égale à 13. Donc x plus 10 égale 13. Donc x égale à 13. On a 10 là. Il y a 3. Voilà. Donc le couple. Donc le couple. Je n'ai le couple x à 3 y 5 et solution du système. Voilà. Voilà donc il y a la méthode de substitution. Donc bien sûr التهيئة سهلة غير هي كتكون سهلة بزاف إلا عطاكم هنايا غير كيكون عندي x بوحدو يعني كيكون سهل باش نعوضو.
حتى إلا عطاني 3x ولا 4x راه يمكن ليا نعوضو. غادي نديرو واحد ليكزومبل. دونك هي كتكون بزاف ساهله الا كان عندي x اولا y بوحدو هنا، حيت ساهل انني نعوضو. دونك كنتمنى تفهموا هاد لا ميثود حتى هي راه ساهله. دونك كاين اللي كيخدم بلا ميثود اللي درنا ديال ليليميناسيون، وكاين اللي كتعجبو هادي ديال سوبستيتيسيون. دونك راه كنلقاو ميم ريزولطا، نفس النتيجه. او دابا ندوزو ليكزومبل 2. فوالا قال لي تاني ريزودر لو سيستيم. دونك غنستعملو تاني لا ميثود ديال سوبستيتيسيون. دونك هنا تاني اون اكسبريم، باش غادي نبدلو تاني اون اكسبريم هنايا y، غادي نديرو اكسبريمي y حيت y كاين بوحدو هنا، ديما اكسبريمي y اون فونكسيون دو x. دونك غنجيبوها 3x لهنا، غادي تولي موان 3x. فوالا دونك y غتولي 1 موان 3x حيت جبنا 3 لوتر كوتي. فوالا دونك غادي نجيو دابا في الثانيه، غادي ناخدو هاد y وغادي نعوضوه في الثانيه. Voilà, donc on remplace y par 1 moins 3x dans l'équation 2. Voilà, donc d'abord, هاد l'équation الثانية اش درنا؟ عوضنا فيها هاد y باش عوضناه ب 1 moins 3x. ها هي 2x plus 3 fois 1 moins 3x égale à moins 4. Voilà, donc دابا الحساب 2x plus 3 fois 1 هي 3 moins 3 fois 3x هي 9x égale à moins 4. الوغ دابا عندي هنايا 2x موان 9x بحال المعادلة اون ايكواسيون. غادي نجيبو هاد 3 تولي موان 3، 2x موان 9x هي موان 7x، موان 4 موان 3 هي موان 7. دونك غنلقاو x إيكال موان 7 sur موان 7 اللي هي 1. فوالا دونك ها هو x لقيناه 1. الوغ دونك دابا خاصني y. الوغ اش غنديرو ب y؟ دونك اون رومبلاس، ديما كنجيو غنعوضو دابا اون رومبلاس x par 1 دون فين غادي نعوضو هاد x بواحد فهادي دون لا بروميير équation. فوالا دونك اون ا اصلا لا بروميير équation ها هي، ودابا غادي نعوضو فيها x باش لقينا فيه 1. فوالا دونك y اش غيساوي 1، غنجيبو هاد 3 فوا 1 هي 3، نجيبوها لهنا هي موان 3 دونك سي موان 2. فوالا دونك لو كوبل، دونك دابا لقينا لو كوبل اللي هو 1 موان 2 et solution du système. فوالا ها هي كدينا. فوالا دونك هادي راه انا كتبان ليا اسهل على لا ميثود ديال ليليميناسيون، دونك على حساب يعني السيستيم اللي عندك. فوالا غير الا خفتي لي تخلطوا لك يعني خذ غير وحده فيهم، يا اما ليليميناسيون ولا سوبستيتيسيون. وخا السؤال بعض المرات كيقول لك ريزودر par la méthode d'élimination ولا par la méthode de substitution. الاحسن نعرفهم بجوج. فوالا الوغ دابا ندوزو ليكزومبل 3. فوالا دونك à l'équation 1 à l'équation 2. دونك هنا اش غنديرو تاني؟ دونك on va exprimer هاد المرة y حيت y تاني ها هو هنا y en fonction de x. فوالا هادشي اللي غنديرو في la première étape. Donc on exprime y en fonction de x dans l'équation 2. دونك الأولى غادي تبقى كما هي، والثانية on va exprimer y en fonction de x. دونك y غيبقى تما 29 غنجيبو 4x غتولي موان 4x. فوالا ها هي بقات عندي y هنا وغنجيبو هاد 4x لهنا. مزيان. الوغ دابا اش غنديرو؟ on remplace هاد y فين؟ غنرومبلاسيوه في لا بروميير ايكواسيون. فوالا ايتاب 2 on remplace y par باش غنبدلوه ب 29 moins 4x dans l'équation 1. donc ها l'équation 1 3x moins 2 fois. alors donc هاد y هذا غادي نبدلوه ها هو ب 29 moins 4x. voilà est égal à 19. donc d'abord le calcul. moins 2 fois 29 il y a 58. alors donc attention moins 2 fois il y a moins 58. attention راه هاد moins نضربها في هاد لو moins غادي تولي plus 8 fois 4 هي 8x. voilà est égal
Donc d'abord 3x plus 8x غادي يعطيوني هي 11x. هنا غنزلو هاد 19 وغادي نجيبو هاد 58 غتولي بلس 58. Donc 11x égale voilà 77. Donc x اش غادي يكون هي 77 sur 11 اللي هي bien sûr شي عدد في 11 هي كتعطيني 77 هي 7. Donc دابا x لقيناه هو 7. alors donc بقات ليا y اش كنديرو on remplace ديما هادي ديال on remplace هاد x وحده فيهم راه كاينه لا في ليليميناسيون ولا في السبستيتيسيون بحال on remplace هاد المره x par 7 غنبدلوه ب7 دون فين غنبدلوه من الاحسن نبدلوه في لا دوزيام دون لا دوزيام ايكواسيون. دونك لا دوزيام ايكواسيون ها هي ودابا غنبدلو x fois 7 plus y égale à 29. 4 fois 7 هي 28 plus y égale à 29. Donc y égale à 29 moins 28 اللي هي c'est 1. Voilà. Donc le couple, شنو هو le couple لقينا دابا x لقينا فيه 7 و 1 solution du système. Voilà donc هادشي اللي كاين في هاد لا ميثود دو سبستيتيسيون. دونك راه ساهله حتى هي ما فيها والو. دونك هي مزيانه بزاف فاش كنعوضو يعني فاش كيكون عندي y بوحدو هنايا ولا x. فوالا الا كانوا عندي الارقام كلهم راه من الاحسن نستعمل l'élimination. Alors donc ندوزو دابا لا dernière méthode. Alors voilà donc دابا نديرو لا résolution graphique d'un système. لا ميثود هادي كنديروها graphiquement. donc هادشي الا طلب منك قالك résoudre le système graphiquement. voilà donc résoudre graphiquement le système. هو le système بغينا نحلو دابا حتى هو كنلقاو le couple. alors donc à la première équation à la deuxième équation. alors donc la première étape, donc on exprime y en fonction de x dans les deux équations. donc كنكتبو y en fonction de x dans les deux équations. voilà donc الاولى y غادي يبقى هنا غادي 8 غادي نجيبو عندها موان 2x. فوالا الثانيه تاني y ديما كنكتبو y ايكال كما كنا كنديرو في دوك لي زيكواسيون ديال droite موان 2 غادي نجيبو بلس 3x. فوالا ها هي باينه. دونك نحاولوا نقادوها مثلا نسبقوا x ديما عاد العدد. فوالا دونك نجيبو هاد موان 2x بلس 8 وهادي 3x موان 2. فوالا راه غير بدلنا لهم البلاصه يعني ما تغير والو. موان 2x هي سبقناها وجبنا 8 لهنا و 3x موان 2. فوالا مزيان. alors la deuxième étape شنو كنديرو dans un repère on représente graphiquement les deux droites. donc كنرسمو هاد لي دو droites راه هادشي درناه تاني في هذا في الدرس ديال l'équation d'une droite. ها هي هادي راه c'est une équation d'une droite y égale à x plus b. voilà donc كنرسمو هاد لي دو droites هادو. alors donc pour tracer la droite alors اش كنا كنديرو باش نرسم هاد لا droite. donc cherchons deux points كنختارو جوج النقاط من عندنا. مثلا نختار واحد لو بوين ا دونك كنقولو سي اكس ا ايغال دونك كنا كنختارو مثلا 0. دونك 0 هنا نلقاو 8 دونك واحد العدد اللي هو كبير. دونك غادي نحاول نختار شي عدد اللي هو صغير باش يجيني هنايا. غنختار مثلا 3. دونك سي اكس ا ايغال 3 الوغ y ا اش غادي يساوي. دونك اختارينا اكس ا دابا هو 3 اذا y ا اش غادي يساوي هي موان 2 فوا 3 حيت اختارينا هي 3 بلس 8 يتيكال شحال غنلقاو موان 2 فوا 3 هي موان 6 بلس 8 اللي هي 2. فوالا دونك ها لو بوين ا كاينه عندها 3 2. الوغ نختارو اون دوزيام بوين سي اكس بي ايغال دونك نختارو نقطه اخرى نختارو هاد المره 2 اكس بي ايغال 2 الوغ y بي اش غادي يكون هي موان 2 فوا x راه اختاريناها هو x b هي 2 بلس 8 هي موان 4 بلس 8 هي 4. فوالا دونك لو بوين بي عندها 3 عندها 2 4. فوالا دونك بالنسبه لهاد لا droite هادي ها هي هاد لا droite الاولانيه ها هما اختارينا 2 بوين كاينه ا وكاينه بي.
Alors d'abord بقى ليا autre droite اللي هي هادي. Voilà, donc pour tracer la droite d'équation y égale à 3x moins 2, cherchons deux points. غنختارو deux points اخرين. Donc si x مثلا e égale نختارو e égale à 0 مثلا 0, alors y e اش غادي تكون؟ donc اختارينا x e هي 0, donc y e égale à 3 fois 0 moins 2 اللي هي moins 2, et 3 fois 0 هي 0, moins 2 هي moins 2. Voilà, donc le point A, donc le point E, هاد le point اللي درنا عندها صفر moins 2. alors si xf نختار واحد النقطة أخرى xf مثلا 1 égale à 1, alors yf اش غادي يكون 3 fois 1 moins 2 اللي هي 3 moins 2 اللي هي 1. donc le point f اللي يكون عندها 1 1. فوالا هي 1 هي 1. وكنتراسي دابا لو روبير. فوالا دونك ها هو لو روبير غادي نجي نحطو هاد لي بوين. بالنسبة لهاد لا دغوات هادي الأولانية شنو هما لي بوين؟ أ عندها 3 3 2. فوالا لو بوين أ مزيان. لو بوين بي عندها 2 4. لو بوين بي 2 و 4. فوالا لو بوين بي. ودابا كنسطرو هاد لا دغوات. فوالا دونك ها هي الأولانية، لا دغوات الأولانية ها هي مزيان. غنجيو دابا لا دغوات الثانية او اف. عندي او عندها 0 موان 2 0 موان 2 ها هي او. فوالا و اف عندها 1 1 اف عندها 1 1 دونك ها هي اف. و كنسطرو تاني هاد لا دغوات. فوالا ودابا كنشوف هاد لي دغوات او إل سو كوب. دونك فين كيتقاطعو هاد جوج لي دغوات؟ ها هما تيتقاطعو في هاد النقطة. هاد النقطة هادي مثلا نسميوها ام. اش عندها في هذا في لابسيس؟ دونك غنديرو لا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس. اش عندها في لابسيس؟ هنايا راه 1 هنا 2 هنا 3 هنا 4 دونك عندها 2. فوالا عندها 2 في لابسيس. و في لوردوني عندها 1 2 3 4. فوالا عندها 4. دونك اش يكون هذا؟ اي نقطة قلنا عندها اكس y. دونك راه هاد 2 راه هي اكس وهاد y راه هي 4. فوالا دونك ها لو كوبل. دونك في الاخر كنجي كنقول ليه دونك لو كوبل 2 4 اي سوليوشن دو سيستيم. فوالا دونك هادي حتى هي راه الطريقة يعني سهلة، ولكن الا عرفتو ديرو هادو، الا عرفتو ترسمو هاد لا ضغوط وترسم هاد لا ضغوط. فوالا دونك اشنو قلنا؟ نعاودو تاني، نعاودو من الاول باش نفهمو. الو اول حاجه كنديرها كنكتبو y اون فونكسيون دو x. يعني هادي هاد الاولانيه كيفاش كنكتبها؟ y تساوي كنخلي y تما 8 وكنجيبو هادي موان 2 x. فوالا الاولى. الثانيه نفس الشيء كنخلي y كنخلي ناقص 2 هنا وكنجيبو عندها هادي تتولي بلس 3 x. فوالا دونك ها المرحله الاولى بعدا. دابا كنجيو لهاد لي دو دغوات. هادي راه ها هي وهاد لا دغوات راه ها هي درناها هنا حطيناها هنا. الوغ باش نرسمو هاد لا دغوات الاولانيه هادي كنختارو جوج النقاط. يعني راه يمكن لكم تختاروا صفر. انا اختاريت 3 حيت ما اختاريتش صفر، حيت الا اخترت صفر عندي 8 دونك هنا ما عنديش 8. داكشي علاش اختاريت 3. فوالا نتوما راه يمكن لكم تختاروا 0 وغتشوفوا غتلقاو 8. فوالا واحد النقطه اخرى وغادي تلقى y بي تعوضها هنا. فوالا هي هادشي راه درناه. وبالنسبه لهاد لا دغوات حتى هي كنختارو جوج النقاط اخرين وكنرسمو لي دو دغوات وكنشوفو فين تيتقاطعو. فوالا ديك النقطه فين كيتقاطعو x ديالها و y ديالها راه هما لي سوليسيون، هما الحل اللي كنقلبو عليهم. ها هما x y لو كوبل. فوالا دونك غنديرو لو دوزيام اكزومبل وحاولوا تقادوه نتوما، يعني حاول دابز معاه حتى تقادو. فوالا عاد تشوف الحل. دونك راه هكا كنتعلموا، راه الا كتشوفوا غير الحل راه ما عمركم غادي تعلموا. حاول معاه عاد تشوف الحل كيفاش درت ليه انا. الوغ دونك فوالا ليكزومبل 2. دونك هنا اول حاجه قلنا خاصني نكتب ثاني y اون فونكسيون دو x. خلي y بوحدو تما اون فونكسيون دو x. فوالا دونك ها ليكواسيون 1 ليكواسيون 2. دونك l'étape 1 on exprime y en fonction x dans les deux équations.
Donc هنا les deux équations ماشي les équations. Voilà, donc الأولانية نخلي moins 3y تما وغادي ندي 9 أصلا كاينة غادي نجيب 6x غتولي moins 6x. Voilà. وبالنسبة لا دوزيام دو x غادي نجيبوها لهنا غتولي moins 2x. Voilà, donc هادشي باين. دونك دابا y اش غيساوي y؟ دونك كنا كنديرو مثلا الى عندي دو x تساوي 3 دونك x نقولها هي 3 على 2. دونك هنا هاد y اش غيساوي y؟ y غادي يساوي ديك 9 موان سي اكس ونقسم على ناقص 3. فوالا دونك هادشي كنقسمو على ناقص 3. دونك هادشي اللي غنديرو. فوالا وهادي راه ساهله y ايكال 5 غادي نجيبو هادي هنا تولي موان 2 اكس. ها هي الله الاولى اللي فيها شويه المشكل يعني غنديرو y تساوي ماشي مشكل يعني راه ساهله. هنا غير سبقت هاد موان سي اكس عاد تبعتها بلس 9 كلشي قسم على ناقص 3. فوالا دونك راه باينه. دونك اش غادي يولي عندي هنايا y ايكال دونك هنايا اش غادي تعطيني موان 9 اكس موان سي اكس على موان 3 نفرقوها بلس 9 على موان 3. فوالا دونك هادي راه يمكن لي نفرق هادي على هادي زائد هادي على هادي. راه قريتو هاد القاعده ا زائد بي على جوج راه هي ا على جوج زائد بي على جوج. فوالا هي راه باينه هادي يعني كنفرقو عليهم هاديك جوج. فوالا وهادي راه كتبقى كما هي موان 2 اكس بلس 5. فوالا دونك هادي 6 على 3 6 سور هاد موان 3 هي 2 حيت موان فوا موان بلس 6 سور 3 هي 2. 9 على 3 هي 3 هي موان 3. فوالا وهادي ها هي. فوالا دونك دابا شنو خاصني مازال؟ خاصني غير نرسم هاد لي دو droites. Donc l'étape 2, dans un repère, on représente graphiquement les deux droites d'équation. Voilà, pour tracer la droite d'équation y, cherchons deux points. Donc, باش نتراسي هذه نختارو تاني deux points. Si xa égale à 0, alors donc نختار دابا x تساوي 0, alors y h غادي يساوي 2 fois 0 moins 3 اللي هي moins 3. Donc le point الأولانية عندها 0 moins 3. Si xb égale نختارو مثلا 2 alors yb اش غتساوي 2 x دابا راه اختاريتو هو 2 moins 3 تساوي هادي غتعطيني 4 moins 3 هي 1. donc le point P اختاريت في x2 ولقيت في y 1. فوالا مزيان هاد 2 بوين من هاد لا droite. Alors pour tracer l'équation de la droite moins 2x plus 5 هاد الثانية هادي نفس الشيء. Si xc égale 0 alors اختارينا تاني 0 alors y اش غادي يكون جوج فوا 0 هي 0 plus 5 يعني تبقى 5. donc le point C 0 5. Si xd نختارو d égale 3 انا نختارو 3 اختاريت انا 3 يقدر انت تختار 2 alors y t égale donc غادي تجي غير تعوضها هنا moins 2 fois 3 plus 5 هي moins 6 plus 5 هي moins 1. donc le point t اللي لقينا دابا عندها 3 moins 1. voilà donc ها هما لي دو بوين ديال هاد لا droite C و D. ودابا غنجيو لو repère. فوالا غادي نمثلو هاد لي دو بوين. الاولانيه النقطه الاولى ا باش نمثلها هاد لا دروات نرسمو هاد المستقيم. النقطه الاولى 0 moins 3 فين هي 0 moins 3 دونك هادي راه moins 1 moins 2 moins 3 دونك ها هي النقطه. اش من النقطه هادي النقطه ا. فوالا دونك هنا راه moins 3. alors le deuxième point B عندها 2 1 ها هي 2 دونك هنا راه 1 2 3 4 5 دونك هنا 2 وهنايا 1 دونك ها لو بوين بي. فوالا دابا غادي نسطرو هاد لا دوات. فوالا لا بروميير دوات المستقيم الاول. خاصنا المستقيم الثاني باش نشوفو فين كيتقاطعو لو بوين فين كيتقاطعو راه هذاك هو الحل ديال لو سيستيم. دونك لو بوين سي عندها 0 5 0 5 ها 1 2 3 ها 4 ها 5. فوالا دونك ها لو بوين سي هنا فين جات.
و لو بوان دي 3 ونطلعو وننزلو بموان 1. فوالا ها لو بوان دي وغادي نتسطرو على دوات سي دي. فوالا دونك دابا فين تيتقاطعو في هاد النقطة هادي اللي عندها في لابسيس. شحال هادي في لابسيس؟ دونك هاد النقطة عندها في لابسيس 2 و عندها في لوردوني 1. فوالا كنجي كنقول ليه دونك لو كوبل. شنو هو لو كوبل اللي لقينا؟ 2 1 et solution du système. فوالا احنا لقينا الحل دابا غرافيكمون. هادي تتسمى لا سوليوشن غرافيكمون. كيقول لك ريزودر غرافيكمون يعني بالشكل، يعني هذه هي الطريقه. فوالا الا قال لك ريزودر لو سيستيم راه يا اما تختار ليليميناسيون او لا سوبستيتيسيون اللي درنا. قال لك غرافيكمون ها كيفاش كنديرو. فوالا دونك نعرفوهم بثلاثه. فوالا دونك هادشي اللي كاين في لا ريزولوسيون دان سيستيم، الحل ديال ان سيستيم. كنتمنى هادشي يكون مفهوم، يعني خاص يتعاود هاد التمارين دي زيكزارسيس. نعاود غير هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هادي راه كافي، راه اللي تحطات ليك غادي تقاد نفس الشيء. اي بون كوراج ا تو المون.